راه النص بالفرنسيه ديال الدستور كيبين هذه القضية، كيبينها بوضوح بانه عنده الحق يدير الاضراب. كاينه الاستمرارية، بمعنى فيها الفكرة ديال الاستمرارية، وان داك الشيء اللي داروا لهم غير دستوري. على هذه القضية ديال الفئات، واش يعقل دابا الفئات كتزيدهم؟ حنا كنعرفوا فئات تزادهم، وهذا رجل التعليم دير لي نظام اساسي وتسمع المستشار كيقول لك لا ما اتفقناش، كنا كنقول ايوا يلا ولا عندهم نزل عليه الوحي المستشار، الفئات كلهم تزيدهم، ورجل التعليم يقول يعاون الفريق ولا هذا هو المشكل. بلاتي دابا بلاتي، واش هذا رجل التعليم؟ اسمع لي واحد القضية، ما عنده primes، اش كون واضحين، ما عنده، بمعنى كيمشي للمدرسة كيشري الحوايج على حسابه، كاين اللي كيمشي يشري باش يكتب على حسابه. اسمع لي، انا كنعرف رجال التعليم، نقول لك واحد القضية، انا هذا الشيء ديال انا كابر في هذه العائلة ديال التعليم، وكاين رجال التعليم واللي كيدي معاه الماكلة للدراري. اشكون واضحين هنا؟ واش هذا رجل التعليم بوحده هو من هذه الفئات كاملة؟ لا، علاش؟